بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الأعزاء، سأروي لكم اليوم قصة قصيرة حدثت مع رجلين على أمل أن تكون شعلة للهداية وشمسا للإيمان ونورا للتقوى. ذات مرة كان هناك رجلان، أحدهما متواضعا جدا ومحبا للخير، والآخر مغرورا ومتعجرفا. وقرر هذان الرجلان السفر إلى بلد لم يذهب إليه من قبل ولم يعرفاه قط، لكن البلد الذي قرر الذهاب إليه بلد مثير للاهتمام للغاية. كان كل شيء جيدا جدا للناس الطيبين، وكان كل شيء سيئا جدا للناس السيئين فيه. بينما كان الناس الطيبون يتلقون أفضل ضيافة وهدايا وحراسا خاصين وخدما في كل مكان، كان الناس السيئين ينتظرهم قطاع طرق ولصوص وإرهابيون وأعداء لا حصر لهم امتهان الشر. والذين ليس لديهم أحد ولا يلتزمون بالقواعد لا يجدون السلام في ذلك البلد، ولكن الذين يعيشون وفقا للقواعد بات تلك البلد بمثابة حديقة من الجنة لهم. إذا لم يكن هناك خطأ في التشبيه، فيمكننا القول أن العمل الأكثر أهمية في جعل هذا البلد جنة أو جحيما للسياح هو التجوال في ذلك البلد بتأشيرة أو بدون. لهذا السبب حصل الرجل المتواضع والمحب للخير على تصريح موقع من حكام البلاد ليشعر بالراحة أثناء رحلته وليدخل ذلك البلد بالوسائل الرسمية. أما الرجل المغرور والمتعجرف وجد طريقة لدخول ذلك البلد دون إذن وبدون وثائق، قائلا: سأقوم بأموري لوحدي. لو كان كل ما في الأمر هو دخول هذا البلد فلا بأس، ولكن كما قلت للتو هناك العديد من الإجراءات التي يجب القيام بها من أجل تلبية الاحتياجات اليومية، مثل التواجد في هذا البلد والسفر فيه والاستفادة من طيبات ذلك البلد وإيجاد الطعام والشراب والملابس والمأوى، بالإضافة إلى ما يجب القيام به للاحتماء من عشرات الأعداء. بينما كان هذا هو الحال، فإن الرجل المتواضع الذي أخذ الإذن الرسمي من رئيس الدولة في ذلك البلد عاش وسافر وتجول في البلاد كما يشاء. حصل هذا الرجل تلقائيا على حماية ومساعدة رئيس الدولة بوثيقة الإذن التي حصل عليها، ونجا بسهولة بهذه الوثيقة التي أظهرها كل ما احتاج إليها من كل الشر، كل الأشرار وضرر الرجال الذين امتهنوا العداء. لأن الأشرار الذين رأوا الوثيقة اضطروا إلى الابتعاد وحتى الفرار من الرجل واحدا تلو الآخر. مهما كان يحتاجه لبى جميع احتياجاته بهذه الوثيقة التي أظهرها. فبفضل الوثيقة التي بحوزته والتوقيع الموجود عليها حصل على قدر كبير من الاهتمام والتقدير من الأشخاص الذين التقى بهم. لذلك أكمل جولته مثل الأسياد في أمان، كما لو أنه ضيف خاص لرئيس الدولة. لكن الرجل المغرور والمتعذرس الذي قال: أنا لست بحاجة إلى إذن أحد، وبذلك دخل البلاد بدون إذن، فمرت رحلته ببؤس شديد، وأصبحت جولته مليئة بالندامة وحياته مليئة بالتعاسة. سرق اللصوص أمواله
وعذبه قطاع الطرق من أجل المتعة، ولم يتمكن من الوصول إلى الطعام والشراب الذي يحتاجه، ولم يستطع العثور على طبيب يشفي جروحه، وأصبح الحصول على سرير دافئ حيث يمكنه والنوم والراحة مجرد حلم بعيد المنال بالنسبة له. قضى وقته في ذلك البلد وهو يرتجف من الخوف بسبب الأضرار والهجمات التي لا يعرف من أين ستأتي، ويتسول ليلا ونهارا لتلبية احتياجاته. وهكذا يا إخوة الأعزاء، نحن هم هؤلاء الذين يخططون للذهاب إلى رحلة، والبلد الذي يذهب لزيارته هو هذه الدنيا، حيث إن الدنيا مثل بلد مجهول وصحراء لا نهاية لها لمولود جديد. في هذه الدنيا التي نحن غرباء تماما عنها لدينا أعداء لا حصر لهم واحتياجات غير محدودة، وعلى الرغم من كل الصعوبات في الدنيا نحن أيضا في عوز وضعف. عندما أتينا إلى هذه الدنيا لم يكن لدينا المال والملك، ولم تكن لدينا القوة الكافية لتلبية احتياجاتنا. على الرغم من كل هذا هناك صيغة سهلة للعثور على الراحة والعيش بسلام في هذه الدنيا. مهمتنا الأولى هي العثور على الشخص المخول الفعلي الذي سنطلب التأشيرة منه والحصول على إذنه والتصرف باسمه. هذا ما هو إلا الله مالك الدنيا وحاكمها، والتأشيرة التي نحصل عليها منه هي كلمة بسم الله. إخوتي الأعزاء، من يحصل على تأشيرة الله وإذنه بهذه الكلمة يحصل على الحق في الاستفادة من جميع النعم التي خلقها الله في الدنيا، وبقول هذه الكلمة يتصرف كممثل الله في الدنيا، وبهذه الكلمة التي يعود لسانه عليها يحصن نفسه من شر وبلاء الأعداء غير المرئيين مثل الجن والشيطان، وينتصر أيضا على أعدائه المرئيين بهذه الكلمة. باختصار، يحقق الإنسان بفضل هذه الكلمة ما يحبه ويريده، ويتأكد مما لا يحبه ويخافه ويتخلص منه. إخوتي الأعزاء، ربما يمكننا أن نفهم بشكل أفضل قوة وسر كلمة بسم الله من خلال الأمثلة التالية، مثل ما يمكن للمدير والقائد والحاكم الذي يتصرف نيابة عن الدولة أن يكون مديرا لمئات أو آلاف أو حتى مئات الآلاف من الناس. وبنفس الطريقة مع كلمة بسم الله يمكن للبشر على الرغم من كل نقاط ضعفهم أن يصبحوا حكاما وأسيادا لمئات الآلاف من الكائنات التي خلقها الله، لأن وراء من يقول هذه الكلمة قوة عظمى، قوة فريدة لله تعالى صاحب هذه الكلمة. لذلك فإن الرجل الذي يعتمد بهذه الكلمة الغامضة التي ينطق بها على قوة عظمى، قوة فريدة، يقوم بكل عمل يريده ويتغلب على كل محنة بسم الله المالك الحقيقي لتلك القوة. فتذكر يا إخوتي أنه من أجل الحصول على هذه القوة يجب علينا أولا أن ندرك تماما ضعفنا وعوزنا، ثم علينا أن نصل إلى هذه الحالة البائسة والرثائية وأن نلجأ إلى الله الذي رحمته لا نهاية لها. وأخيرا ينبغي أن نقول كلمة بسم الله ونحن نطلب الإذن والمساعدة من الله. الشخص الذي وصل إلى هذه السر ولديه هذه القوة
يمكنه الآن القيام بأشياء تتجاوز قدرته. وهذا هو الحال عندما يقود شخص عادي وضعيف جيشا ضخما أو مدينة ضخمة، لأن هذا الشخص لا يستطيع إدارة آلاف الأشخاص بقوته وقدرته الشخصية، ولا يمكنه أن يدير مئات الآلاف أو حتى الملايين من الناس إلا بإذن وتفييض من سلطة أكبر وأقوى منه. وهذا هو الحال مع البذور بحجم الذرات يا إخوتي. يمكن لبذرة التين الصغيرة جدا بإذن الله وبسر البسملة أن تخرج من داخلها شجرة عملاقة يمكنها حمل أطنان من الثمار بأغصانها، تقدم لنا الحدائق نكهات بأشكال وأصناف والعديد من الألوان مع سر كلمة بسم الله. فالحيوانات مثل الإبل والأغنام والماعز والأبقار التي تأكل ما لا نستطيع أن نأكله تصبح لنا ينابيع حليب بسم الله الرازق مالك كل الأرزاق. الجذور الحريرية للكائنات الضعيفة كالنباتات تخترق الصخور والحجارة والتربة بالشوق البسملة وتخرج إلى سطح الأرض. وفروع الأشجار الجافة تعطي ثمارا غنية بالعصارة، وتخفي بعض الجذور كنوزا من الطعام لنا تحت الأرض. تتدفق المياه الناعمة والصافية من بين الصخور السميكة، وعلى الرغم من أشهر الحر الحارقة لا تزال أوراق الأشجار الخضراء موجودة. باختصار، كل الأحداث التي تجري في الكون وكل الجمال الذي أظهر لنا وكل النعم التي أعطيت لنا تنكشف عن طريق البسملة، أي يصبح النظام في الكون بأكمله قصيدة رائعة تكتبها الأحداث التي تجري بإذن الله واسمه. وبنفس الطريقة يصبح الإنسان الفقير والضعيف بسر البسملة سيد ما هو أكبر منه كالفيل والجمل والحصان والبقرة، ويستفيد من النباتات والأشجار التي لا تقوى قواه على شيء حتى ورقة منها، ويتحدى بسر البسملة أعداءه المرئيين وغير المرئيين. إخوتي الأعزاء، هذه الأحداث وما شابهها تحدث دائما بسر بسم الله، وتجدنا نعمة بإذن الله، أي إنه بدون إذن الله لا يمكن أن تسقط قطرة مطر من السماء، ولا يمكن لبذرة أن تنبت وتأتي إلى سطح الأرض، ولا يمكن لورقة تتشبث بغصن أن تتحرك ولو حتى مليمتر واحد، ولا يمكن للنملة السوداء التي تسير في الظلام الدامس أن تخطو خطوة واحدة إلى الأمام. لذا يا إخوتي، يجب أن نقول دائما بسم الله من أجل الاستفادة بشكل أفضل من الفرص التي خلقها الله لنا في هذه الدنيا. ويجب أن نتصرف دائما بسم الله عندما نأخذ وعندما نعطي وعندما ننام وعندما نصحو، ويجب ألا نستفيد مما هو ليس بسم الله. إخوتي الأعزاء، يمكن أن نفهم هذه المسألة على النحو التالي: مثلما أن كل شيء في العالم له ثمن، فإن نعم الله التي لا تعد ولا تحصى يجب أن يكون لها أيضا ثمن، لكن هذا الثمن منخفض للغاية مقارنة بالثمن الذي يطلبه الناس مقابل المنتجات التي يصنعونها يدويا، لأن الله مالك الثروة الحقيقية لا يحتاج أبدا إلى الثروة التي ستأتي من الناس. فما هو هذا الثمن إذن؟ هو في البداية الذكر، وفي المنتصف الفكر، وفي النهاية الشكر.
فعلينا في بداية النعمة التي نريد الاستفادة منها أن نذكر الله بقول بسم الله، وأن نذكر الله المالك الحقيقي للنعمة، وأن نستأذن الله قبل الاستفادة من تلك النعمة. وفي منتصف العمل يجب أن نذكر في عظمة الله الذي منح هذه النعمة ورحمته لنا، وجمال النظام الرائع الذي وضعه للكون. وفي النهاية يجب أن نكون ممتنين ونشكر المالك الأصلي لكل هذه النعم. في الخلاصة إخواني الأعزاء، علينا أن نعرف هذا جيدا: كل عمل لا يبدأ بكلمة بسم الله سيكون بلا بركة ومحكوم عليه بالهلاك. لهذا السبب بدأنا قصتنا بقول بسم الله الرحمن الرحيم. كلمة بسم الله هي إشارة للإسلام والاستسلام لله، والكلمة بسم الله مصدر ثروة لا نهاية لها، لأنها علامة على الإسلام، وهذه الكلمة مصدر قوة لا نهاية لها، لأنها تشير للاستسلام لله وتكليفه ببداية الأعمال ونهايتها. مرة أخرى، كلمة بسم الله هي ذكر لجميع الكائنات في الكون التي تقولها دائما بلغتها الخاصة: بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي هو الرحمن على كل الكائنات، العاقلة وغير العاقلة، المؤمنة وغير المؤمنة، والرحيم في الآخرة فقط على المسلمين، يشفق عليهم ويغفر لهم ويسعدهم بالجنة. أتمنى أن تكونوا بسلام وأمان، وتبقوا في هداية، وتعيشوا بسم الله إخواني الأعزاء.